تشرفنا. بلا جد حلو. ان شاء الله من تمك لباب السما يا عمي، من تمك لباب السما. انا معي مصاري ولك انا فقيرة، اسكت. معي مصاري وبشتغل. رح ابكي انا يا حرام، ولك وضعي بزعل انا. والله بالشغل اللي بيلقطوني باكل هوا الطلع. الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. بس أنا فقيرة مسكينة على فكرة، اوعك تغرك المظاهر، مش لاقي آكل. يا ربي.